مالك حكا ديك الزعامه اللي كدير قبيله؟ مال ولا داكشي كديرو قدام اخيا؟ بين لي دابا عندك شي حاجه وجي عندي نيشان، انا وياك في الراس. يلا شويه. دخل في راسك انت، مالك؟ والله تندوز عليك عبد. شوفي، انا والله ما عندي حتى شي مشكل معاكم، ما كنرحم في الصراحه. كنتي بحال شويه مصوفجه كما كنت كتقول ماما الله يرحمها. هادشي زوين، انت غتخرجيه. راه مازال خدامه هذه، ماشي غير ديك خوك مازال خصهم خدمه. مزيان، الله يوفقك. عجبك؟ بزاف. حلفي؟ والله. هانتي. ماشي مرحبا. بغيت نقول لك دخل تشرب معايا كويس ديال اتاي، الساعه الرجاله ديالي ما كاينينش، كاينه عا وحدي وانا وليا ونخاف على راسي. كان واخا هكاك انا دابا ما نقدرش ندخلك للسوق، انت كتشوفي.